Qmar Ben Sultan, une jeune comédienne, donc j'ai fait du théâtre, ملي في الليسي نحب التhéâtre مغرومة وكل شيء. Donc voilà, مشيت قريت بعد الباك ارت ميتي، ما ظهرليش مشيت عملت تhéâtre 4 سنين. Voilà, donc بعد bien sûr في تونس فماش beaucoup de production وكيفاش بتعرف بروحك وكاستينغوات واحد ساقي حفات etc. Donc بعد قلت يا معناتها لازم فما لو ويب معناتها اللي قلت pourquoi pas معناتها نعملوا حاجه فهمت. En plus عندي des amis à moi اللي هما قراو معايا وكل قلت نعملوا حاجه هكا باللي moyens du bord. Donc on a commencé avec un concept international اللي هو مايم ثرو تايم تعدى هكا sur le web برشا مرات وبدينا انا وسندا عبد النبي اللي هي زيدا باش تخدم معنا في الكونسيبت جديد ومن بعد avec les garçons اللي يريتوهم هذوما في الواحد. Donc le but c'était de travailler de telle manière اللي نوريو احنا خدمتنا mais pas que ça يلزم نوريو خدمتنا mais en même temps نوصلوا حاجه artistique à travers donc la solution était le concept même sur le time خاطر خدموا عليه beaucoup de pays كاين العرب ما يخدموش عليه دونك قلنا فوالا اون اسيي ونجحت الحكايه. دونك لا ديفيرونس هي انه وقت اللي يخدموهم دوتر بيرسون في دوتر بيي جوست سيتي بور لو فان معناتها حطوا اغنيات لصقوهم دي شانسون كوميرسيال او با بريف دونك اختاروا هكا باش يعملوا جو وكل شيء. مي انا قلت بوركوا با نحكيو حكايه اترافير لي شانسون هذوما. دونك mais c'était vraiment dur. Il nous a fallu une recherche d'une très longue période où le choix des chansons, en même temps les amis des chansons maroufines, ou des costumes, ou des transitions, des tableaux, les images, etc. Donc voilà, حبينا نوصلوا حبينا نحكيو حكايتنا احنا finalement des jeunes artistes اللي عندهم مشاكل في السوسيتي كيما لي جون الكل كيما العباد الكل. حكينا على بليزيور سوجي معناتها حكينا على الدين حكينا على الثقافه حكينا على السياسه حكينا على مي مانيش باش معناتها ما عملناهمش باش نحكموا مي سيتي اون ا فولو لو فير دو مانيير اوبجيكتيف معناها on a raconté une histoire notre histoire peut-être que c'est l'histoire d'autres jeunes زيد خاطر احنا on fait partie de la société. Le succès مش حتى في تونس بركة حتى في فرنسا nous avons TV5 Monde كلمونا وفي مصر زيدا فما شين الغد كلمتنا وكتبوا علينا في جرايد صحف معناتها assez audacieux on a provoqué. Donc voilà هذيك علاش حيرت الحكايه معناها à travers les costumes à travers les chansons à travers الحكايه اللي حكيناها oui معناها و en plus وقتها le sujet مازال جديد داعش le terrorisme برشا حكايات قاعده تصير برشا حاجات قاعده تصير في الثقافه في السياسه والتوا هو d'ailleurs donc voilà وهذا sujet il concerne tout le monde معناتها في فرنسا في لي اتونتا بارتو معناها مش كان في تونس الدواعش بارتو الخلايا النائمه اتسيتيرا. دونك اون mais c'était pas le but n'était pas de faire le buzz ولا حاجه mais c'était un résultat احنا متشجعين على الاخر باش نكملوا معناتها في لو نوفو كونسيبت اللي قاعدين نخدموا عليه اللي باش يتصاور بيانتو نختاروا لي شانسون ولي كل شيء لي مورسو. نقولوا على شنو نحبوا نحكيو باش نحكيو على الحاجات اللي صايره وقتها نحاولوا نحكيو نعبروا عليها اترافير لي شانسون هكا لي شانسون فما دي شانسون توانسه مغاربه بوتيتر ما استعملناهمش اما لبنانيين اللي هو باش نحاولوا نربطوا بينات الغنيات دو تيل مانيير اللي تبدا فما كونتينيتي معناها نحايروا لو سوجي ومن بعد كيما ما عرفش لا دوزيام فيديو فما بالامن والامان ومن بعد معناها حكينا على احنا شنو عشنا من بيريود بن علي واحنا جايين لين وصلنا لداعش وفي الاخر معناها البوليسيه اتسيتيرا والمشاكل اللي يلقاهم الفنانين وقت اللي يجيو باش يصوروا ولا حتى مش باش يصوروا حتى لي جان اللي يبداو قاعدين في كهرباء ما نعرفش يحكي ولا حاجه وتصير مشاكل وتتفك كاميرا اتسيتيرا.
دونك هذا شنو حابين نحكيو من بعد بارابور جوستومون لي كوستيم وكل ليكيب اللي خدمنا معاها فريمون يعطيهم الصحه معناتها خدمنا مع سورتو لا ديرنيير فيديو حاتم شبيلي لو رياليزاتور خالد مملوك لو كوستيمي خدم ان ترافاي دو فو معناتها خاطر لازم ماكياج وكوستيم هما 12 سيكونس لازم 12 مره نبدلوا لي كوستيم 12 مره نماكيجو 12 و3 كوميديان وفي وقت ظريف على الاخر وباللي موان دو بور دونك فوالا معناها ديجا نشكرهم الكل محمد سعيد رؤية سيف كل فوالا معناها هذا شنو لو شوا يكون كيما قلت لك معناها بال سبونتاني ومن بعد نحاولوا نعملوا فما اون ريشيرش كبيره برشا على البلاي ليست معناتها نقعدوا نكتبوا باش نختاروا شنو هما لي مورسو بالضبط خاطر الكلمه تحكم باش تعطي اللي من بعدها و اتسيتيرا. الكونسيبت هذاك يلي كونسومي ديجا خدمناه 3 مرات في عام ومن بعد خدموا عليه عباد اخرين في تونس وخارج تونس معناها في المغرب نذكر زاده وكل خاطر اون بوزون ديفولوي جربنا نجحت الحكايه بدينا بتليفون بايفون بعد ولينا ب 5 دي ومن بعد ب 5 دي من بعد انا عرفت عباد مع دي جون اللي قاعده نخدم معاهم توا اللي باش نخدم معاهم الكونسيبت هذايا on a envie d'évoluer de faire des choses autre chose de passer à autre chose خاطر سافا الكهرباء وكل ماذا بينا نخدموا في دي بلان اخرين معناها اكستيريور نوليو نتقدموا شويه. الكونسيبت جديد هي الفكره جات في سبتمبر اللي تعدى قلنا لازمنا نخدموا حاجه ما نعرفوش شنو هي والله باش نكذب عليك ونقول لك ان فيت جيت بعد برشا تكسيرات خاطر سي با فاسيل باش تخدم ان نوفو كونسيبت الوغ كو انت ما عندكش دي مويان دونك دوكو باش تختار لو كونسيبت لازمك تخمم في لي مويان اللي عندك دونك حتى كوتي كتيبه حتى اصلا معناتها الفكره نتاع الكونسيبت لازمها تكون باش تكون ليميتي ما عندكش هكا اسباس كبير تتحرك فيه دونك اخترنا ان نعملوا دي كابسول يوليو ديما يهبطوا مش معناتها مره في الشهر ولا كل جمعه de petites situations genre من 30 secondes حتى ل 2 minutes peut-être des situations courtes اللي نحكيو فيهم على مواضيع مختلفة معناتها حاجات يجيو معناها حاجات من لو كوتيديان تاعنا ولا حاجات داكتواليتي ولا on verra par la suite وكبرنا في ليكيب خاطر احنا نعملوا فيه الشيء هذايا توا بور لو مومون مانيش نخلصوا نصرفوا من مكتوبنا اما نحبوا على الاخر اللي نعملوا فيه الكل ليكيب تكنيك واحنا طونك كوميديان اي سينياست مي بعد زاده احنا عندنا خدمنا كل واحد فينا قاعد يخدم وكل دونك نتلاقاو في الموضوع هذايا ونحاولوا كبرنا باش نجم باش تقعد ديما تدور الحكايه سينو كان انا تجيني خدمه في بلاصه وكان انا بركه نكتب طيق في الحكايه دونك خممنا حسينا برشا جوج ما برشا فوضى فوالا دونك لي كوميديان ابار انا فما سنده اللي باش تقعد معانا اللي هي نحييها مشات تقرا في فرنسا ومسرح وسينما وباش تقعد تجي على خاطر لي كابسول هذوما كي باش تصور ليس عبد ليس ربحي زاده معانا وسيم محمد وسيم باكوش سي ان اكتور زاد ان جون اكتور ياسر تالونتيو ولو جاي مخك عجا بور لو مومون هذوما مي باش نزيدو نكبرو خاطر لازم ديما le plus tôt possible ماذا بينا خاطر ça dépend de la production de l'équipe technique des disponibilités mais très prochainement معناتها قاعدين نزربوا على الاخر باش نبداو نصوروا le plus tôt possible خاطر فما دي سوجي كتبناهم كي كونسيرن لاكتواليتي في الوقت اللي كتبناه دونك لازمهم يخرجوا تو سيت باش يبداو جدد معناتها لي كور ميتراج عملت 4 كور ميتراج دون 3 رول برينسيبو والاخر رول سكوندير ديرنييرمون مع شكرا رميح وسي علي بنور في فيلم كور ميتراج اسمه يا زهرة اللي امنا نجار كيفاش جاو لي بروبوزيسيون بعد لي فيديو on m'a contacté sur Facebook معناتها j'ai lu les scénarios عجبوني dans un film اللي حاتم جبيلي اللي قاعده نخدم فيه توا يخدم معنا في اي في مايم ثرو تايم اي في لي كابسول جدد اسمه كونفيسيون
في دور سهير، وخدمت زيدا فيلم اسمه وي مينون ايناس عرسي هي المخرجه نتاعو، وغرزه ميته ل مجد الدين سليني فوالا. ولو كاتريام هذا اللي قلت لك عليه. دونك توا بعد ما خدمت لي 3 courts métrages à l'époque, un réalisateur, j'ai pas le droit de parler de ce film pour le moment, m'a contacté pour un rôle principal dans son nouveau long métrage. Enfin, un projet théâtral à ma Bintoun sous France. Le metteur en scène, c'est un jeune, c'est Gilbert Naqash, Slim Naqash, يقرا في باريس وكتب مسرحيه une adaptation de Caligula. بدينا نحكيو على الموضوع ان شاء الله نخلطوا نقدوا كل شيء حاسين. تابعونا على الاخر تابعونا على الاخر خاطر احنا نعملوا في حاجه اللي جوست نعملوا فيها بارامور راهو ما عندناش حتى ربح منها وكي فو كونسيرن على الاخر فهمت. دونك تابعونا على الاخر واحنا نحبكم برشا وكل فازيتي دونك الكل وانتم زيد تحبونا نعرفوا. ميرسي بون اني للناس الكل فوالا.